هانتوما، ها شوف، هانتوما احنا في شو على حالها كي دايرة، تاشو وتاشو تاشو في طاكوس وال dinde fumée بالدود، بنكهه الدود، يا سلام. يعني طاكوس كله بروتينات. واو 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 واو، واو. المهم الاخوان، كما كتعرفوا ان الصيف كيكثر الاقبال على الماكلة في الزنقه. اردوا البال شنو كتاكل، اردوا البال شنو كتدخلوا لكرشكم، ارد البال شنو كتدخل لوجهك. واش دابا مثلا الا كليتي هذاك ال dinde fumée مادام فيه الدود، يعني غادي يكون ضارب في ديك الثلاجة واحد 6 شهور ولا 7 شهور دود، انت شنو غيطرى لك لداخل؟ ها يقدر يجيك تسمم، تقدر تموت، تقدر تولي محيد معده، تقدر يولي فيك شي cancer، الله يسر. داكشي علاش الاخوان نصيحة من عند خوكم، بنادم ياكل في الدار، وتا كليتي في الزنقة تاكل شي حاجة كتشوفها كطيب حداك، فهمتي، تشري كفته، تشري حوت، شي لعيبة كطيب حداك كتبان frais. اما بحال هاد الماكلات هادو مناقص منه، والله الا مناقص، كتولي خاسر 40 درهم واكل واحد ال repas ب 40 درهم، تولي خاسر عليها واحد 4000 درهم ديال الدواء، ممكن تولي واكل شي سم الله يسر وضايع في صحتك. ردوا البال الاخوان، ردوا البال وبعدوا من الماكلة ديال الزنقة، راه غتضركم. السلام عليكم.